هذه اليرقة التي ترونها ولدت من بيضة وضعتها فراشة على نبات في فصل ربيع. لذا نقول أن هذه اليرقة هي يرقة فراشة في المرحلة الأولى من تطور هذه الأخيرة. فإذا قتلت هذه اليرقة فإنما تقتل فراشة جميلة في طور نموها، وهذا اختيار غير مستحسن. ولكن قبل أن تصبح هذه اليرقة فراشة فإنها بحاجة إلى مرحلة أخرى من التطور تكمن في انسلاخ نهائي يسميه العلماء بالشرنقة، والذي سيمكنها من الانتقال إلى الفراشة. إذن هناك 4 مراحل لتطور هذه الحشرة، من البيضة إلى اليرقة، ومن الشرنقة إلى الفراشة. وفي هذه المرحلة اليرقية تصبح اليرقة حشرة مدمرة وضارة. فقبل أن تتحول إلى فراشة جديدة يجب عليها ضمان نموها من خلال التغذية وكثرة الأكل بدون انقطاع. ومعظم غذائها يتكون من أوراق النباتات. كونها جشعة للغاية يمكن لليرقة أن تلتهم كل الأوراق أو حتى تهاجم الجذور. وفي بعض الأحيان تتناول الوريد الرئيسي للورقة حتى تقضي نهائيا على النبات. وحسب نوع الفراشة التي أنتجت البيضة يمكن أن تحتوي هذه اليرقة على خطوط ونقط وبقع عديدة، كما يمكنها أن تكون مشعرة أيضا وبألوان مختلفة. في هذا الفيديو سوف نتعرف على بعض الأعراض التي تمثل دليل حقيقي على وجود ومرور اليرقات في أوعيتنا وفي الحديقة بصفة عامة. اليوم سنقوم بدراسة حالة نبات داخلي، وهو نبات الفيليد أو البولكان الراقطاء المسمى علميا بالهيبوستس الفيلوستاشيا. يحتاج هذا النبات إلى الدفء في جميع الفصول، مما لا يجعله عرضة للآفة الشائعة بسبب أوراقه الملونة التي تجذب إليها الكثير من الحشرات. كما يمكن أن يهدد هذا النبات أيضا أمراض أخرى مثل تعفن الجذور والعفن الفطري كما ترون هنا في هذه الصور. في الصيف مع العوامل الطبيعية مثل الحرارة والجفاف تظهر الطفيليات الضارة أكثر فأكثر، مثل الحشرات القاشرية والعث العنكبوت أو ما يسمى بالعناكب الحمراء والتربس والقواقع والرخويات والمن والذباب الأبيض التي تهاجم النباتات الداخلية ونباتات الزينة وحتى الأشجار. في هذا الوعاء تلاحظون مخلوقات طائرة صغيرة في التربة والتي تخبرنا بوجود أحد غذاء النبات. هذه البراغيث الصغيرة التي تحب الرطوبة والحرارة والتي نسميها بالخيوط أو بالبراغيث الترابية يضعون بيضهم مباشرة في التربة. على السطح قد تبدو هذه البراغيث غير ضارة بالنسبة لنا، ولكن كن حذرا فقد تصبح أيضا ضارة بالنبات، لأنه بمجرد فقس البيض يمكن ليرقات البراغيث الموجودة في التربة أن تقضم الجذور.
الحل الوحيد إذن هو قتلهم على الفور. هناك علامات معينة لا لبس بها. انظروا إلى هذه الأوراق المثقوبة أو المقروضة أو المأكولة. كما أن هناك قطعا على حواف الأوراق، حتى على العروق أو حتى الأوراق المجرودة. اليرقات جشعة للغاية لأن لديها شهية كبيرة. قبل أن تتحول إلى فراشات، تحتاج اليرقات إلى تناول الطعام باستمرار كما ذكرنا في السابق. ولكن كلما أكلنا النباتات أكثر، كلما زاد نموها وأصبح من السهل رؤيتها. ربما واجهتم هذه المشكلة بالفعل في حديقتكم أو في شرفتكم. الشيء المهم بالنسبة لي أولا هو اكتشاف هذه اليرقات مبكرا قبل أن تكبر وتلتهم هذا النبات بالكامل. أحيانا يصعب اكتشاف اليرقات الخضراء بالعين المجردة. يمكن أن تكون صغيرة ومختبئة خلف الأوراق أو في التربة، وغالبا ما تمتزج مع لون أوراق النبات. بمجرد حلول الليل تبدأ اليرقات في أكل كل شيء تجده في طريقها. كلما كانت اليرقة كبيرة الحجم، كلما كان الضرر أكبر. في بعض الأحيان لم يتبقى من النبات إلا الجذع. ومن بين العلامات التي تدلنا أيضا على وجود اليرقات هو وجود براز أسود كما هو الحال هنا. تعتبر هذه الفضلات مؤشرا جيدا على وجود هذه اليرقات، وكثيرا ما نلاحظها على أوراق النبات. كما نجد كذلك شبكات بيضاء داخل الأوراق أو حولها. وهذه الشبكات هي الأعشاش التي تتطور فيها اليرقات لتتحول فيما بعد إلى فراشات رائعة. ترى في هذه الصورة أن جانبي الورقة ملتصقان جيدا ببعضهما البعض بواسطة غطاء يشبه الرداء من قماش حريري. عندما تركز نظرك في وسط الشبكة، ستلاحظ أن هناك يرقة صغيرة تختبئ بالداخل. سوف تتحول هذه اليرقة في غضون أيام قليلة إلى فراشة. أنا شخصيا أبذل قصارى جهدي للحفاظ عليها، طبعا مع حمايتي للنبات. ومن تجربتي أجد أن أفضل طريقة للتخلص من اليرقات هي إخراجها يدويا من النبات. بالطبع أنا أتحدث هنا عن اليرقات الخضراء وليس عن يرقات الموكب أو اليرقات الأخرى. كل صباح أو مساء أقوم بفحص النبات بعناية. يتفحص الورق من كلتا الجانبين لأن غالبا ما تختبئ اليرقة على ظهر الأوراق. وبمجرد العثور على اليرقة يمكنني نقلها بعيدا عن النباتات الموجودة على الشرفة. وفي الليل استخدم فلاش هاتفي وأحيانا الأشعة تحت الحمراء لكاميرا فيديو رقمية لاكتشاف هذه اليرقات. ها هي الآن تظهر لكم وهي منهمكة في الأكل.
لقد قمت في السابق بزراعة نباتات مثل النعناع والريحان والزعتر التي لها قوة لطرد اليرقات، ولكن بدون جدوى. كما استعملت تفل القهوة الذي أضعه في قاعدة النباتات لطرد القواقع والرخويات، ولكن ليس له أي تأثير على اليرقات. فكيف يمكن لي رعاية نبات البولك الرقطاء الهيبوستس؟ في الواقع من الطبيعي تماما أن ترغب في حماية النباتات في حديقتك أو شرفتك، لكن لا ينبغي أن تفعل ذلك على حساب استئصال الفراشات التي نعرف مسبقا أن بعض أنواعها معرضة للانقراض. فكيف سنعمل يا ترى؟ الشيء الذي أزعجني كثيرا هو المرض الذي أصاب النبات الهيبوستس. انظروا معي هذه الكارثة. في البداية ترعرع النبات بشكل جيد، وكان جميلا بأوراقه المزخرفة باللون الوردي وملفت النظر بألوانه الساحرة، حتى انقضت عليه هذه الجرثومة الخبيثة. فهل منكم يعرف هذا المرض؟ هل هو البقي الدقيقي أو مرض البياض الدقيقي الأوديون؟ كما ترون الآن هناك رخوة بيضاء مخاطية وثقيلة محفوفة على جذع النبات. سأعتني بهذا المسواك الخشبي لأزيل هذه الطبقة المتراكمة من البكتيريا. إذا نظرتم إليها من بعيد تبدو كأنها حشرات البق الأبيض، أليس كذلك؟ لقد اشتريت نقلتين من نوعين اثنين، الهيبوستس بخلفية خضراء داكنة المنقط بالأبيض، والهيبوستس بخلفية خضراء كذلك المنقط باللون الوردي أو الأحمر. زرعتهما في أوعية على الشرفة وكانت النتيجة هائلة. ولهذا النبات زهور صغيرة جدا ولكنها جميلة. زهور أنبوبية صغيرة ترجوانية بيضاء أو وردية متجمعة في أشواك طرفية، والتي تشبه قليلا تلك الموجودة في نبات إبراء المعطرة. وهذه بعض الصور المكبرة بالزوم لتلك الزهور. حسب البحث الذي قمت به يبدو أن الحشرات تحب نبات الهيبوستس، فبفضل أنسجته الرخوة فإن هذا النبات يمكن أن يستضيف العناكب الحمراء أي سوس العنكبوت والتربص والبق الدقيقي والمن والذباب الأبيض، وبالتأكيد أعداء وآفات أخرى. لا يعني ذلك أن النبات يجذبهم بالتأكيد، ولكن إذا وضعتم عينتكم بجوار نبات يعاني من غزو الحشرات فمن البديهي أن الآفات سوف تجدونها بالتأكيد في أوعيتكم. وبما أن نباتي هذا موبوء للغاية بالمرض، فلقد اخترت الحل الجذري والذي يتطلب رش بمبيد حشري. هذا المبيد يتم استخدامه في الفلاحة وبشكل رئيسي لعلاج أشجار الفاكهة ومحاصيل الزينة والكرم. انصح المتابعين الكرام أنه يجب الحذر والحيطة والحرص على اتباع التعليمات
واحترام جرعات الاستخدام الموصوفة على القنينة حتى لا تتلف نباتاتكم بمحلول شديد التركيز. وللحفاظ على سلامتكم يمنع التدخين والأكل والشرب خلال علاج النباتات. سأستعمل كمية صغيرة من هذا المبيد حسب الجرعة المحددة في القنينة، وبعد ذلك أضيف إليها الكمية المحددة من الماء، ثم أضع الخليط في بخاخ زراعي، من الأفضل أن يكون جديدا. أبدأ الآن بعملية البخ على الأوراق والجذور، وهكذا. هذا المبيد الحشري منخفض السمية، ومع ذلك يجب تجنب ملامسة الجلد، خاصة إذا كانت لديكم جروح، فهو يتفاعل عن طريق اللمس والتناول والاستنشاق. ورغم عملية الرش هذه التي قمت بها، لم ينجو نبات واحد من هذا المرض، فالتجأت إلى إتلاف جميع النباتات الهيبوستيس المريضة ورميها كلها، وذلك لتفادي انتشار المرض بين النباتات الأخرى. لكن ولحسن الحظ احتفظت بالبذور لزراعتها فيما بعد. في الحلقة القادمة سوف أجرب استخدام سماد نبات القراص. إنه حل طبيعي لتدمير الحشرات مثل اليرقات وتسميد الأرض كذلك. ستجدون نبات القراص أما في حديقتكم أو في البراري بصفة عامة، فهو نبات جد شائك ينتمي إلى كأسية البذور ضمن عائلة القراصية. يطلق عليه اسم قرايس أو اللنجرة أو الحرائق. يمكن استخدام نبات القراص بعد تيبيسه في الشمس وسحقه لاستعماله لاحقا، أو خلطه طريا مع ماء المطر. فالعملية تتطلب الصبر والعناية. بهذا نكون قد أنهينا حلقة اليوم من هذا الفيديو، وإلى فرصة أخرى. شكرا على المتابعة، وإلى اللقاء.